تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك بارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تكبير. اللہ اکبر. رکوع میں 3 مرتبہ پڑھیں. سبحان رب العظیم. سبحان رب العظیم. سبحان ربی العظیم. تسمیہ. سمع اللہ لمن حمدہ. تحمید. ربنا ولك الحمد. تکبیر. اللہ اکبر. سجدے میں 3 مرتبہ پڑھیں. سبحان رب العالی. سبحان رب العالی. سبحان رب العالی. تکبیر. اللہ اکبر. تشہد. تحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. درود ابراہیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.